Bonjour, bonjour. Très bien. Ben, bonjour. نحل تليفوني كالعادة باش نتبع من التليفون. نجمتش نحرك نبدل الإكران. Ben, alors, bon, je n'arrive pas à faire bouger l'écran, c'est pas grave. Alors, اليوم باش نشوفوا مع بعضنا دونك باش نحكيو على الشمس شوية باش نحكيو على لي جام دو سوان بيان سور سولير اللي عندنا في الكتالوج اوريفلام اللي هما ديسپونيبل عندنا. نفهموا شوية شنو هي الشمس شنو هما لي زلترافيولي نفهموا لي بوين هذوما الكل داكوغ ونشوفوا مع بعضنا ان فيت زادا كيف شنو هما لي برودوي اللي لازم نستعملوهم وطريقة الاستعمال نتاعهم والحاجات هذوما الكل به. الوغ c'est bon. Bonjour tout le monde. هاني قاعدة نشوف في برشا. C'est mieux c'est sur le téléphone que على l'ordinateur. باهي. باش نقعد نغزر اللوطة على خاطر tout simplement نشوف الكاميرا اللوطة. C'est pas agréable mais bon. ما عرفتش الحقيقة كيفاش نحط بلان écran. ما عرفتش. باهي. C'est pas grave. Alors أول حاجة أول حاجة هي لازمنا نفهموا شنو هما شنو علاش نستعملوا دي برودوي سولير داكوغ وعلاش وشنو هي كل حاجة مكتوبة في البرودوي سولير باش ما كي نشريو حتى لي برودوي نتاعنا نعرفوا على شنو باش نشريو وما نشريوش حاجات بيتمون هكاكا كيما يجي شريت ولا شفتو عند صاحبتي ولا حاجة. باهي اول حاجة هي لازمنا نعرفوها هي سي كوا لي زولترافيولي شنو هما اليو في ا واليو في بي اللي ديما نلقاوهم مكتوبين كيما هوني على لو باكاجين تاع لي برودوي نتاعنا quelle que soit la texture نتاع لو برودوي داكوغ. دونك هوني ديما باش نلقاو مكتوبين يو في ا يو في بي وفما زاده اليو في سي. دونك هذوما سي دي رايون ultraviolets اللي تعطيهم الشمس دونك elle les diffuse le soleil les diffuse. Donc les ultraviolets نلقاو les ultraviolets les UVA les UVB et les UVC. les UVC ما نحكيوش عليهم برشا خاطر les UVC كلهم absorbés عنا الارض هذه نحسبوها الكره الارضيه داكوغ وعنا لو سوليل كي جوست لا داكوغ. دونك الشمس هذيا هي اللي باش تعطي دي رايون تعطي دي رايون ولي رايون هذوكا باش يتعداو من الكوش نتاع الاوزون الكوش نتاع الاوزون ويتعداو ويجونا لنا احنا العباد دونك ومن بعد يبينيتر في البشره نتاعنا داكوغ. دونك هوني فما دي رايون اللي هما كي باش يجيو باش يتعداو ils sont absorbés complètement absorbés par تشربهم complètement la couche d'ozone اوكي اللي هي الطبقه اللي تغلف الكره الارضيه داكوغ. ومن بعد باش نلقاو les UVA داكوغ. les UVA
نحبكم تقمروهم لي UVA اللي هما سي لي ultraviolets اللي هما مربوطين بالعمر بالاج بالفييسمون كوتاني داكور بالشيخوخة البشرة اوكي هكا UVA دونك ultraviolet âge par rapport على العمر les UVB داكور اللي هما responsable بالسخانة responsable بالحرقة responsable بالبرونزاج donc les UVB UVB حطوا B brûlure d'accord donc UVB هي اللي كي نحمارو كي نكحالو كي نتحرقوا السخانة لا سونساسيون تاع الشالور اللي نحسوها هذوك لي زولترافيولي شنو الفرق ما بيناتهم لي UVA هما سي دي رayons qui sont beaucoup plus profonds يمشيو في البروفوندور معناها قلنا اليو في سي مش نحكيو عليه اليو في ا كيف يجي عليا يو في ا داكوغ شنو باش يصير باش يتعدى في اعماق البشره نتاعي داكوغ وهو ريسبونسابل علاش قلت لكم قمروه يو في ا هو ريسبونسابل على الشيخوخه المبكره للبشره نتاعنا علاش على خاطر باش يهلك لي ماده الكولاجين وماده الالاستين وكيف كيف زاد لي خلايا البشره نتاعي لي سيلول دو لا بو دونك هو اللي باش يعمل لي برشا مشاكل فيكو يدخل في اعماق البشره باش يعمل لي برشا مشاكل في البشره نتاعي وكي نقولوا المشاكل معناها باش يعمل لي هك شيخوخه المبكره كل حكيت هذوك الكل باهي. Par contre les UVB اللي هما سي قلنا نقمروهم ببرولور اللي باش يعطوني لا سونساسيون تاع السخانه باش يعطوني لو برونزاج لا كولور هذيك نتاع البرونزاج باش يعطوني لي تاش برون زاد راهو مش معناها باش يعطوني برونزاج كان الحاجه البوزيتيف باش يعطوني لي تاش برون دونك اللي هما كوا اللي هما لي UVB دونك لي UVB باش يقعدوا على الكوش اللولانيه حدهم حد الكوش اللولانيه نتاع البشره نتاعي دونك وهوني باش ياثروا اكثر على لا ميلانوجينيز اللي هي صناعه ماده الميلانين اللي تعطيني اللون تاع البشره دونك السموريه باش ياثروا على شنو على لا ديزيدراتاسيون دو لا بو باش يعطوني بشره ديزيدراتي باش يعطوني لا سونساسيون تاع الحموريه ونتاع الحرقان نتاع البشره نتاعي اي لا سونساسيون دو شالور مي مش هذايا الكهو مي زاد يعطوني ان بوين بوزيتيف لي UVB اللي هي لا فيتامين دي داكوغ باهي دونك ما نجمش نزيد نون سولمون نقول اليوم باش ناخذ فيتامين دي ونقعد قدام الشمس هكا لين نتحرق ونتسهد ويطلعوا لي تاش برون وكل دونك يفو فير تري اتونسيون هذا سي لو بروميير بوين اللي احنا لازمنا نحكيو عليه واللي هو سي كوا لي زولترا فيولي دونك احنا علاش نستعملوا في لي برودوي كوزميتيك علاش نستعملوا في لي سوان سولير جوست بور نو بروتيجي جوست باش نحميو رواحنا من اشعه الشمس et spécialement les ultraviolets, donc les UVA, UVB. Donc, c'est très important. Par exemple, dans la gamme SAN 360, d'accord? Dima باش تلقاو UVA, la UVA encerclée, مدورة. D'accord? Encerclée, شنو معناها؟ معناها راهو on s'est concentré sur ça. Donc, رحنا عملنا une protection كبيرة ياسر. معناها on a misé على لي UVA اللي هما باش ما يدخلوناش في الشيخوخه المبكره دونك اون ميزي سور لي ultraviolets اللي هما دو تيب ا اللي هما اون ريلاسيون مع العمر نتاع عمر البشره نتاعنا باهي اي اوسي عندنا لي UVB دونك اوتوماتيكمون راهو كي يبدا فما ان فلتر سولير كي بروتيج دي UVA راهو زاد يبروتيج اوسي دي UVB داكور باهي توا شنو هو لو SPF ولا لو IP داكوغ دونك هي جوست تسميه ساعات تلقى SPF وساعات تلقى IP دونك التسميه شنو هي بالانجلي Sun Protection Factor دونك لو فاكتور دو بروتيكسيون سولير اوكي دونك FPS اذا نجمو نلقاوه بالفرنسي سينون لو IP اللي هو لانديس دو بروتيكسيون دونك جوست الفرق ما بين الثلاثه ما فما حتى فرق جوست راهي التسميه اللي تفرق من كي تلقاو IP ولا تلقى FPS ولا تلقى SPF راهي سي لا ميم شوز جوست راهو سي اللغه بالانجلي ولا بالفرنسي سي تو داكوغ به وشنو هو الاس بي اف اس بي اف هو لانديس نتاع لو برودوي هذاك دونك نلقاو ان انديس دو بروتيكسيون 30 باغ اكزومبل هو لانديس تاع كي ريبريزونت لو نيفو نتاع البروتيكسيون نتاع باش نسهل عليهم سي لو نيفو نتاع البروتيكسيون نتاع
البرودوي نتاعك نلقاو واحد النيفو نتاعو 30 واحد النيفو نتاعو 50 واحد النيفو نتاعو 8 واحد النيفو نتاعو 10 داكوغ باهي entre parenthèses راهو vous n'allez plus trouver ما عادش باش تلقاو un indice de protection solaire اكثر من 50 معناها ك 60 تاع قبل وك 80 وك 100 اللي كنا نشوفوا فيهم dans les pharmacies dans les parapharmacies راهو ما عادش باش تلقاوه علاش على خاطر تو سامبلومون خرج قانون جديد تاع الكونسوماسيون انه لي اس بي اف هذوما ممنوعين منعا باتا في سور لو مارشي على خاطر تو سامبلومون يغشوا لو كونسوماتور خاطر الكونسوماتور اللي ما يعرفش شنو معناها انديس دو بروتيكسيون سولير ما يعرفش معناها 30 و 40 و 50 وكل كي تحط له انت 50 في الغيون داكوغ وتحط له مع جنبه 100 هو باش يمشي ديريكتومون لل 100 على خاطر باش يسخايب انه ها 50 هذايا اوكي ها 100 بلوتو باش يحميه مرتين فوا 2 كيما 50 اور سي با فري راهو انتر 30 و 50 زاد ما فماش فرق كبير ياسر اوكي دونك انتر 50 و 100 راهو ماهوش سي با لو دوبل دو لا بروتيكسيون داكوردو دونك هذاك علاش منعوها على خاطر ولات الحكايه كلها ماركتينغ داكوغ باهي دونك قلنا ال 30 ولا 50 دونك اكثر حاجه باش تلقاوها مكتوبه وتشريو عينيكم مغمضين هي 50 بلس دونك 50 بلس معناها اقوى انديس دو بروتيكسيون سولير اكثر اقوى اس بي اف باش تلقاوه داكوغ به كيفاش في اللابوراتوار وهوني سي راهو كي نلقى باغ اكزومبل انديس دو بروتيكسيون 30 هوني في لوسيون هذه سي اون لوسيون داكوغ وهوني c'est une crème donc indice de protection 30 راهم الزوز يحميو بنفس الدرجة d'accord indice de protection 30 ولا indice de protection 50 في ميست في تفشفيش ولا في émulsion يعني حاجة خفيفة ولا في كريم concentré راهو le degré de protection ما يفرقش راهو التكستور معناها المادة اللي باش تلقاوها كريمه ولا ايمولسيون ولا لي اوكي ولا بروم داكوغ راهو ما ياثرش على الدوغري تاع البروتيكسيون على خاطر راهو كي نحطوا 30 اس بي اف 30 سي ريغليمونتي راهو يعطيك 30 اس بي اف 30 درجه نتاع بروتيكسيون داكوغ هو باش نفهموا كيفاش يوقع الكالكول معناها راهو 30 هذايا نورمالمون في لي فلتر سولير الكلهم باش نلقاو نفس درجه الوقايه داكوغ باهي دونك ماناش نلعبوا كي نحطوا 30 ولا 40 ولا 50 باهي هو شنو سي كوا كيفاش يحسبوا الانديس دو بروتيكسيون وقتاش يحطوا 30 وقتاش يحطوا 50 وقتاش يحطوا 20 باهي يحطوا quand ils font un test dermatologique qui se fait sur des gens sur la peau يجيو عباد et on teste le produit عليهم باش نجموا نحصروا قداش لانديس دو بروتيكسيون نتاعنا تاع البرودوي هذاك سهله برشا ناخذوا ان كاري نسطروا ان كاري ونحطوا فوقه une crème d'accord وناخذوا de l'autre côté un autre carré sur la même peau d'accord نفس البشره ناخذوا un autre carré اوكي نسطروه ونحطوا عليه حتى شيء ونقيسوا البشره هذيا اللي ما حطت فيها حتى بروتيكسيون سولير قداش حبت لها وقت باش تحمر تحرق تسمار داكوغ باش تعمل ان ايريتيم اون برولور باش تعمل تهريه اوكي لا بو دو لوتر كوتي اللي هي لا ميم بو راهو نفس البشره في نفس البارتي دونك قداش حبت لها وقت وهي بروتيجي وهي فيها ان ايكران سولير داكوغ قداش حبت لها وقت باش البشره نتاعي باش تحمر وتعمل ان ايريتيم داكوغ دونك وهوني اون ا كالكولي لو طون قارنا الوقت اللي باغ اكزومبل اللي معناها قارنا لو رابور داكوغ الرابور ما بيناتهم وقتها نجمنا اون ايتابلي بيان سور 30 50 قداش البروتيكسيون قداش الوقت اللي حبت له لو برودوي هذا بور بروتيجي فوتر بو دونك سي كوم سا كو نحطوا نختاروا لانديس دو بروتيكسيون سولير نتاع السوا نتاعنا هكا نعرفوا لي فلتر سولير اللي باش نحطوهم
il y a filtre 30, il y a filtre 40, il y a 50, il y a filtre 20, d'accord. Donc نقارنوا نحطوا واحدة بالبرودوي واحدة من غير برودوي et on fait le rapport. Donc l'SPF il est établi par rapport à ça. باهي. Quoi d'autre? J'ai pris des notes pour ne rien oublier. Dans les نقد في l'SPF, donc par exemple باش نجموا تعرفوا le degré de protection. Par exemple كان ناخذ un indice de protection solaire de 20 ناخذ écran 20 اوكي 20 SPF 20 اوكي. en temps normal انت انسان عادي وماكش عامل écran d'accord. en temps normal كي تقعد تحت الشمس 15 دقيقة تاكوردو تحمر d'accord. باهي خليني نشوفوا تو انت كان تعمل ان écran l'indice de protection تاعو SPF نتاعو 20 قداش تحب لك وقت باش تحمر d'accord. et ben juste تعمل 20 d'accord fois 15 minutes هذوك اللي انت مستانس تعملهم باش تلقى 300. دونك 300 نقسموها على 300 دقيقه كي نقسموها على 60 دقيقه باش نلقاو ابوبري باش نلقاو 5 سوايع. دونك انت اون طون نورمال 15 دقيقه بالاس بي اف 20 راهو 5 سوايع داكوردو. باهي راهو هذايا سي معناها سي لو كالكول كي سو في بور بيان ديتيرميني لانديس دو بروتيكسيون. باهي سوف كو مش معناها ان راني بالاكران نحمر بعد 5 سوايع راني لازمني نقعد 5 سوايع من غير ما نعمل اكران. نو راهو قاعده جينيرال quel que soit le soin protecteur, voilà, quel que soit l'écran اللي حاطينه ولا الدغري اللي حاطينه تاع الاس بي اف 30 50 20 8. donc quel que soit ou quelle que soit la texture اي texture كانت بروم كريم وكل شيء راهو ديما لازمك تعاود لابليكاسيون نتاع l'écran نتاعك كل ساعتين tous les 2 heures كل ساعتين d'accord. مش نقعد 4 سوايع و5 سوايع ولا 3 سوايع وانا عامله نفس l'écran. non d'accord. هوني كيفاش نعاود l'écran نتاعي. نعاود l'écran نتاعي tout simplement فوق بعضه. انا سي با لا بين باش تقعد تغسل في وجهك وتعاود تعمل اكران او تعاود تحط l'écran من الجديد. تنجم tout simplement تمسح لو فيزاج اوكي وتحط l'écran نتاعك من الاول. سينو فوق بعضه تنجم ما تمسحش وجهك نو بلو وتحط داكور. هوني راهي سي اون كيستيون دو في دو فلتر سولير. راهو لي فلتر سولير ne tiennent pas plus que 2 heures. نتوما بدكم تلاحظوها. نتوما من الاول quand vous appliquez votre écran يبدا l'écran نتاعك bien absorbé il ne colle pas ما فيه حتى مشكل. après quelques heures واللي هما كان تحسوا عليهم presque 2 heures باش تحسوا انه البشره نتاعكم بدات تزيت. علاش؟ على خاطر tout simplement les filtres solaires ils commencent à se décomposer et ils sont plus fiables donc ما عادش فيهم fiabilité. هذاك علاش donc يوليو ils ne protègent plus. donc il vaut mieux تعاود كل ساعتين. وهوني je veux bien insister sur le fait que par exemple كي تبدا تسكن في دار فيها برشا شبابك وزاويه وتوا سيف وكل دونك اكثريه الوقت الدنيا تبدا ديما زاويه. دونك حتى في دارك ماذا بيك تحط l'écran كل ساعتين داكوغ. كي تبدا ماكيي كيفاش باش نعمل وانا ماكيي باهي. دونك ça existe فما لي بروم اوكي كيما هذا اللي هما سي دي بروم نفشفشوا بهم على وجهنا من البعيد. دونك يفو بيان لي زاجيتي كيما هكا نخفضوهم ونعملوا اي اون فابوريز داكوغ. دونك تنجم انت ماكيي مي لازمك راهو تخفخف بالكدا لو دراي ميست هذايا اوكي اي vous vaporisez sur le visage من البعيد اوكي باش خاطر من القريب راهو باش يحط لك دو لا كريم سور لو كور داكوغ. دونك العباد اللي يماكيجو ينجموا يستعملوا لو دراي ميست 360 هذا باش نحكي لكم عليهم بعد باش نقول لكم شنو هي لا جام 360 وشنو هو اللي فيها لي ديتاي الكل داكوغ. اي ان بلس الي اس بي اف 50 داكوغ. للعباد اللي يبداو مش ماكيي وكل شيء
tout simplement يمشيو vers les classiques يختاروا ou bien هذه c'est une lotion corps et visage très très pratique pour البحر هذه c'est un indice de protection 30 crème donc وعندي زاد indice de protection solaire 50 اللي هو زاد كيف كيف haute protection mais la texture نتاعو c'est une texture crème je ne l'ai pas هوني donc عندي نوريهولكم في تصويره في الكتالوج donc il est là d'accord donc Houni, vous avez un large choix avec 360 degrés, la gamme Sun 360, elle est pour protéger la peau comme belle texture ou belle indice de protection solaire, elle est d'accord. B. Donc, هوني خليني نقرا لكم شويه شنو مكتوب على le packaging نتاعي quel que soit n'importe quel produit solaire شنو باش تلقاو مكتوب عليه alors very water sweet resist donc هذوما راهم الكلهم presque non الكلهم ils résistent à l'eau et c'est très important راهو très important باش نشري surtout في البحر باش نشري un écran اللي هو qui résiste à l'eau et à la sueur للعرق وللبحر d'accord خاطرني زاد كيف كان باش تدخل في وسط الماء وتعرفوا انه لا بارتي وين انا كاين في وسط الماء يجبد اكثر لي زولترافيولي يجبد اكثر لي غايون سولير مش كيما واحد قاعد على الشتيطه على بعيد على الرمل كيما واحد قاعد في وسط الماء راك تحمر اكثر والشمس تجيك اكثر من انت قاعد لبرا الحاجه الاخرى راهو زاده كيف كي تبدا في لي زوتور معناها في جبل مش كيما كي تبدا اللوطه داكوغ معناها حتى باغ اكزومبل العباد المغرومين ما نعرفش انا اللي يطلعوا تسلق الجبل ولا يمشوا للسكيز ده كيف دونك il vaut mieux qu'ils se protègent على خاطر زاده دون لي هوتور في العالي في البلايص العاليين دونك هوني رانا نجبدوا اكثر شمس كيف اكتيفيتي كانك انت مغرومه تعمل اكتيفيتي سبورتيف ما نعرفش انا تحب ياسر لي جو اكواتيك اللي في الماء وكل شيء راهو ديما لازمك تختار ان انديس دو بروتيكسيون سولير عالي مش كيما انت باغ اكزومبل جوست ماشيه للبحر باش تعوم وتروح داكوغ دونك هذوما زاد كلهم سي دي فاكتور اللي لازمك تاخذهم بعين الاعتبار قبل ما تشري ليكران نتاعك باهي نكملوا نقراو مع بعضنا ومن بعد نغزر لكم نمشي نشوف لي كيسيون نتاعكم دونك نقرا مع بعضنا شنو فما في المكتوب سور لو باكاجين بيان سور اي برودوي سولير مش كان هذا خديت هذا جوست على خاطر اكبر الكتيبه مكتوبه دونك قلنا il résiste à l'eau et à la sueur دونك يستحمل الماء ويستحمل لا sueur العرق دونك هوني ديك مشيت عمت وقعدت في الماء وعمت وكل شيء جو سوي بروتيجي اون فوا خرجت ما فيها باس نعاود لابليكاسيون نتاع ليكرون نتاعي من بعد كيما قلت لكم باش تلقاو فيه يحمي من لي UVA لي زولترافيولي اللي هما عندهم علاقه بالشيخوخه المبكره نتاع البشره نتاعنا اي لي UVB اللي هما نتاع الميلانين نتاع لي تاش وكل شيء الحاجه الاخرى وجديده في 360 سان انه يحمي زاده من البوليسيون دونك حتى لا بوليسيون واللي هي عندها تاثير كبير على العمر على معناها لي غيد وشيخوخه البشره نتاعنا دونك هوني باش نلقاو موجود il protège la peau contre la déshydratation donc il maintient l'hydratation de la peau c'est très important على خاطر parfois نلقاو des soins solaires اللي هما يعملوا كان protection solaire sans autre chose antioxydants ضد الأكسدة il n'est pas gras ils ne sont pas gras كلهم ماهمش texture grasse ils ne collent pas ما يتلصقوش donc نجموا نستعملوهم tout type de peau d'accord هوني لا لوسيون مكتوب عليها اللي هي elle s'absorbe rapidement خاطر c'est une lotion tout simplement quoi d'autre non comédogène donc العباد اللي عندهم une peau grasse ما يسكرش مسامات البشره donc يخلي البشره نتاعنا elle respire d'accord donc non comédogène il ne risque pas باش يطلع لك الحبوب ولا باش يسكر لك مسامات تاع البشره et la chose la plus importante اللي هو il est testé dermatologiquement d'accord donc presque الكلهم فيهم نفس les critères ok كلهم فيهم نفس les critères عندنا juste
le brightening cream هذايا اللي هو فيه un indice de protection solaire de 30 اللي ننصحوا بيه العباد اللي عندهم دي تاش برون ولا عندهم ماسك دو غروسيس دسه ولا كلف ولا حاجه. علاش؟ على خاطر اي بروتيج بلوس، فيه اكثر بروتكسيون ولا لا فورمولا اللي فورمولي بور بروتيجي لي تاش باش ما يخليش لي تاش يغمقوا اكثر. ونعاود نوصيكم ديما ما تنساوش انه on renouvelle l'application tous les 2 heures quel que soit maquillé ولا ماكش maquillé في الشارع ولا في الدار. vous renouvelez تعاودوا l'application كل ساعتين. داكور؟ كانك ماكيي عليك بالدراي ميست هذايا اللي هو تو سامبلومون تفشفشو من البعيد، خذ تفشفش من البعيد وغاردي il ne donne rien du tout، ما يعملكش حتى تراس. داكور؟ به très bien. Quoi d'autre? Je vois mes notes. Ben, les filtres. Ben, les filtres en général, ok, vu que Oriflamme elle travaille beaucoup على حاجات biodégradables, naturelles وكل شيء. La plupart des formules اللي باش تلقاوهم هما c'est des formules اللي نلقاو فيهم des filtres minéraux, d'accord? Donc les filtres minéraux باش نلقاو dioxyde de tétane ولا باش نلقاو الاكسيد دو زنك. سينو تلقاو des filtres chimiques اللي هما راهو الزوز ما يفجعوش، الزوز كيف نفس البروتكسيون نفس الدوغري دو بروتكسيون، اما لو ميكانيزم واش هو بيتو. شنو الفرق ما بين فلتر مينيرال وفلتر شيميك؟ الفلتر شيميك هو كيف انا نحط ليكران تاعي على يدي، اوكي، il va être plus rapidement absorbé، يتشرب اسرع خاطرو اخف. داكوغ؟ والحاجه الاخرى كيف الغيون يجي دونك لا بو elle va l'absorber à l'intérieur باش تشرب les ultraviolets الداخل. داكوغ؟ par contre كان نستعمل un indice de كان plutôt نستعمل un écran فيه des filtres minéraux. داكوغ؟ دونك شنو باش يصير؟ الفلتر مينيرال هذاك اللي باش نحطو انا بوست الكريم باغ اكزومبل باش نحطو على يدي دي كو الشمس باش تضرب باش تتعكس. اوكي، دونك واحد il réfléchit la lumière، اوكي، وواحد il absorbe، واحد يشرب وواحد يعكس. اوكي، en général كيفاش انت en tant que عبد عادي تنجم تعرف انه السوان هذاك نتاعك ولا الكريم هذيك نتاعك فيها شيميك ولا مينيرال؟ شيميك معناها جوست اون فورمول فورمولي، مش معناها برودوي شيميك معناها نوسيف وكعبليه ويهلك وكل شيء. نو، ديما انا جانسيست سور على كلمه شيميك خلاف برشا عباد يخافوا من كلمه شيميك. داكوغ؟ دونك هوني راهو كي نقولوا شيميك جوست سي فورمولي في اللابوراتوار، ومينيرال سي ان مينيرال حاجه معدنيه اللي استعملناها. كيفاش تعرف انه ليكران تاعك فيه فلتر مينيرال ولا فيه فلتر شيميك؟ تو سامبلومون انت والتكستور. كاين التكستور نتاع البرودوي نتاعك ترانسبارونت وما تخليلكش شكل بيوضيه. داكوغ؟ معناها راهو سي ان فلتر شيميك. دونك هوني باش يصير كيفاش الحمايه باش تصير باغ ابسوربسيون. وكان انت عملت ان فلتر، عملت ان ايكران ويدك بياضت شويه ولا وجهك بياض شويه، معناها راهو سي ان فلتر مينيرال. هذايا الفرق ما بين الاثنين. en général ce que moi je peux vous assurer que في وسط لي كريم نوفيج الكلهم دي فلتر مينيرو. علاش؟ على خاطر pour garder la stabilité نتاع السوان. نحطوا فلتر مينيرال في السوان انتي اج خاطر هوني مانيش نحكيو على ان ايكران. دونك انا كيف نعطيك اون كريم دو جور، داكوغ، anti-âge par exemple une crème de jour wrinkle power ضد التجاعيد. اوكي، دونك هوني باش نحط لك فيها un indice de protection solaire. je crois que l'indice de protection solaire في wrinkle power il est de 20. نتوما تعرفوا خير نورمالمون، حتى انا نورمالمون جو سوي سونسي دو سافوار مي تالمون بدلنا برشا مرات، حسنا بلوتو برشا مرات كو ما عادش عندي لي النوامر الاخرانيين. اما نتصور 20 كاين اكثر طياره ايبان اكثر ايبان 35 توب. دونك في الرينكل باور الكريم دو جور رينكل باور لانديس دو بروتيكسيون سولير 35. دونك اي في شو اسمها في الالتيميت ليفت جو كخوا كو سي لا ميم شوز اوسي. بريف يظهر لي سي لا ميم شوز.
يظهر لي كان البرايت سوبليم فيه 20. بريف اون سون فو، جوست حبيت نركز على البوان هذا. راهو كي تستعملوا لي كريم دو جور نتاع لي غام نوفيتش باش تحسوا ان فيني ليجيرمون بلان، اوكي، ونحسوه. وتكستور نتاع الكريم ابيس، علاش؟ خاطر حطينا ان فلتر مينيرال في وسطها، اوكي. وهوني علاش حطينا مينيرال؟ pour ne pas déséquilibrer, ok, la formule. خاطر عاملين une formule à base de plantes, tout ça, une formule bien structurée مدروسة بالكدا بالكدا، anti âge. تعرفوا انه نوفيج ديما نعاود ونقول لكم راهو سي لا gamme premium et c'est surtout la gamme المتقدمة اكثر في les soins anti âge. donc هوني استعملنا معاها des filtres minéraux. sinon après dans les écrans vous allez trouver les deux, d'accord. به دونك يظهر لي توا نسمى حكيت بصفة عامة على لي على الشمس، على لي زولترافيولي، شنو هما، شنو يعملوا وكل شيء. ما يقعد لي كان نحكي لكم على لا جام. وي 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 دونك نشوف اسكو يمشي مع ليبوغراس. وي قلت راهي لا فورمول اني با غراس نون كولونت اي نون كوميدوجين، معناها ماهيش غراس، الفورمول ما تتزيتش، الفورمول ما تسكرش المسامات نتاع البشره، et surtout la formule elle n'est pas comédogène، قلت ما يتسكرش المسامات نتاع البشره، و non collante ما تتلصقش، داكوغ. به شنو باش نلقاو دون لا غام 360 سان 360؟ باش نلقاو اون تكنولوجي جديده واللي هي بروفتي من عند اوريفلام، فيها براءه اختراع، اللي هي لا تكنولوجي ملتي ريز، اوكي. دونك elle va protéger toutes les couches de la peau باش تحمي الطبقات الكل نتاع البشره نتاعنا من les ultra UVA et les UVB. وراهو حاجه اخرى نجموا تمشيو وتتاكدوا مش كل لي زيكران اللي تلقاوهم سور لو مارشي كلهم يحميو لكم من لي دو فلتر. باش تلقاو لا بلوبار يحمي لكم من فلتر اكاها، من غيون اكاها، مش الكلهم UVA UVB، داكوغ. باهي الحاجه الاخرى باش نلقاو زاده فيهم عندنا دونك ابار قلنا لا تكنولوجي براءة الاختراع اللي عملتها اوريفلام اللي هي لا تكنولوجي ملتي ريز. باش نلقاو زاده لا فيتامين او اللي هي لا فيتامين او معروفه برشا انتي راديكو ليبر اي انتي اوكسيدون. وعلاش حطينا لا فيتامين او وعلاش حطينا ان انتي راديكو ليبر اي ان انتي اوكسيدون؟ على خاطر تو سامبلومون اللي يهلك البشره نتاعنا واللي يفسدها ويدقدقها هما لي راديكو ليبر، داكوغ، وهي الاكسده، داكوغ. دونك ديكو الشمس راهي تضرب في البشره نتاعنا، ديكو اوتوماتيكمون لي راديكو ليبر باش يبداو يتكونوا. اون فوا لي راديكو ليبر يتكونوا قلنا انهم يمشيو ياكلوا خلايا البشره. دونك هوني احنا شعملنا اسبقناهم ومشينا حطينا دون توت لي فورمول اللي عندنا نتاع لي زيكران، حطينا لا فيتامين او اللي هي انتي راديكو ليبر اي انتي اوكسيدون، دونك ضد لي راديكو ليبر وضد الاكسده. وهوني نلقى روحي نحمي في البشره نتاعي من لي زولترافيولي مي او ميم طون من المخلفات اللي تنجم تعملهم اللي عملوهم تعملهم الشمس اللي هما الاكسده ولي زولترا فيولي، داكوغ. اي او ميم طون بيان سور قلنا انه في لاغام الكل حاطين ان فلتر انتي بوليسيون ضد التلوث. واحنا تبارك الله نعيشوا في بلاد نظيفه ماهيش نورمال، دونك ما عندناش تلوث بالكل، ما نستحقوش. به l'ingrédient الاخر واللي هو سي ان انغريديون فار ولا سي ان انغريديون اللي هو ان على الاخر حطيناه في الفورمول نتاع 360 سان. دونك سان 360 شنو باش نلقاو موجود في الجام هذه؟ باش نلقاو موجود بلاك بيير واللي هو زاد نسميوه لور دو لا فوري او سويد، الذهب نتاع غابات في السويد، داكوغ. دونك هالبلانت هذيا سي كوا يستعملوها برشا لي سويدوان نورمالمون معروفين بها
في الكوجينه نتاعهم يعملوا بها المعجون وكل شيء معروفه. تمشي تقول بلاك بيير يوريوها لك وتعمل فيها انت روحك مشيت للسويد tu as visité السويد جست بكلمه بلاك بيير داكور. ولا لور دي فوري سويدواز الذهب نتاع الغابات السويدوا. اشنو يعمل هالبلاك بيير هذايا؟ هو يعمل اون بروتيكسيون كونتر لي راديكو ليبر. دونك ديما نحكيو على لا بروتيكسيون اللي هي كونتر لي راديكو ليبر، معناها كونتر الحاجات اللي يسبوا في لا ديستركسيون تاع البشره نتاعنا، في تحطيم البشره نتاعنا اللي هما لي راديكو ليبر. دونك البلاك بيير ولا لور دي فوري سويدواز هو باش يحمينا كونتر لي راديكو ليبر. زاده نون سولمون الفيتامين او مي زدنا حطينا لي بلاك بيير. وحاجه اخرى زاده باش يعمل يقوي في l'éclat dès que vous utilisez les soins هذوما باش تلقاو un éclat. ok dès que vous utilisez la gamme 360 non seulement حمايه وكل شيء باش تلقاو éclat. علاش؟ على خاطر tout simplement l'ingrédient suédois هذه la plante suédoise هذه هي اللي باش تعطيكم un éclat على خاطرها elle est riche en vitamine C. d'accord. autre chose هو il maintient l'hydratation وهذا شنو مكتوب partout في لي سوان 360 يقول لك راهو ما يخليش لابو تولي ديزيدراتي تتهلك. او كونترير il hydrate la peau. علاش؟ على خاطرو هالانغريديون هذايا ريش غني ب لي سكر اي لي مينيرو. فيه دي سكر اي دي مينيرو وهما اللي باش يحافظوا على ليدراتاسيون دو لا بو. الحاجه الاخرى اللي باش نلقاوها موجوده اللي هي لو كوتون نورديك واللي هو كيف إلي ريش en sucre et en minéraux. من الحاجة اللي أقوى منه إنه باش يجي على سطح البشرة و il va protéger la peau, il va protéger la barrière cutanée. donc الباريير اللي تحمي البشرة متاعنا il va la renforcer باش يقويها. donc هوني تلقاو رواحكم تستعملوا في un écran اللي باش يحميكم من الشمس mais en même temps un écran اللي il va soigner la peau بتاعكم باش يداوي البشرة متاعكم. هذايا ما يمنعش انه ديما ونعاود نفكركم راهو ديما قبل ما نستعمل quel que soit l'écran شنو هو quel que soit texture نتاع l'écran crème émulsion brume quoi d'autre lotion اللي هو A to Z n'importe quoi fond de teint ديما راهو لازمك تحط تحتهم une crème hydratante. donc تعمل la routine de soins نتاعك. وهذا c'est un conseil que je vous donne كان تحبوا نتوما تعتنيوا على قاعده بالبشره نتاعكم وما يحصلوكمش دي سوربريز وتبدا البشره نتاعكم ديما au top. donc لازمك تستعمل la routine de soins نتاعك كامله. اخر ايتاب في الروتين دو سوان هي l'écran. ومن بعد حط اللي تحب عليه انت الكل. un autre point اللي نحب فريمون ناكد عليه راهو برشا يقولوا ونتفرج في كيما تتفرجوا نتوما كيما انا نتفرج في اليوتيوب ونتفرج في لي فيديو اللي يعملوهم دوتر فورماتور و دوتر فورماتريس في كلكو سوا لي مارك الاخرين وكل راهو لي اس بي اف لي فيلتر سولير ولا لي اس بي اف راهم ما همش كومولابل. شنو معناه؟ معناها انا اليوم استعملت كريم فيها انديس دو بروتيكسيون سولير 20 كريم دو جور 20 ونزيد باش نستعمل بعدها لا كريم 360 30 عندي 20 وعندي 30 ومن بعد عندي اون بودر برونزانت ولا مش بودر برونزانت عندي ان فون دو تان ولا عندي A to Z تيان A to Z اللي هو فيه 20. دونك شنو عندي 20 30 و 20 كي نجمعهم قداش 40 و 30 70 داكور. دونك ان شاء الله ما نطلعش غلط. دونك هوني راهو يا جماعه ما عنديش اس بي اف 70 على خاطر تو سامبلومون لو فلتر كي فا بروتيجي ما بو سي لو فلتر 50 على خاطر هو اقوى فلتر اللي انا حطيته. داكور 30 بلوتو داكور. دونك حطيت 30 20 و20. دونك اقوى فلتر فيهم هو انه هو نتاع ليكران. دونك هذاك اللي باش يحمي لي البشره نتاعي. توا سوبوزون انا حطيت ان اكران حطيت كريم سولير رينكل باور نوفيتش 35 كريم 35
وفوقها حطيت écran 20 اوكي وفوقها حطيت A to Z 20 داكوغ دونك انا هو اكثر حاجه باش تحميلي البشره نتاعي اللي هي سي لا كريم دو جور 35 ديما راهو لو فيتر لو بلوز إلفي هو اللي يحميلي البشره نتاعي اي نون با نجمعهم راهم لي فيتر ما يتجمعوش معناها انا كان نحط برودوي 20 و20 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 5 مرات معناها سي بون بروتيجي ا 100% عندي انديس دو بروتيكسيون سولير دو 100 راهو سي با فغي ما نصدقوش الحاجات هذوما ونرجع ديما ونعاود ونقول لكم راهو عاودوا كل ساعتين quel que soit le filtre solaire. Ben, après, qu'est-ce qu'on a? On a aussi deux autres écrans, deux autres protections solaires. Voilà, je vais plus les appeler boucliers. Je ne sais pas boucliers. هذوما c'est des écrans اللي تنجموا تستعملوهم في البحر ou في البر. Oui, sont très très bien. كيما كنت تو نحكي لكم عليهم. Par contre, j'ai deux autres produits à vous offrir et à vous montrer. اللي هما شنو هما؟ عندنا le fameux bouclier نتاع la gamme Novage اللي هو سي ان بوكلي avec un indice de protection solaire de 50 ان شاء الله يا ربي نلقاه مقعدش نلوج عليه ساعه انا عندي يا جماعه الكتالوج تاع جوان دونك كان تحبوا تعاونوني اهو لقيتو به هو عندي لما حاله زبده مي نسيت باش نجيبو دونك indice de protection solaire SPF 50 باش نلقاو UVA PA مكتوب عليه بلس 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 5 بلس 7 ابري به هوني جست نحب نوريكم ونفسركم شنية فازت لو بلس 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 لو بلس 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 تخلقت دون لي بيي ازياتيك واللي هما اكثر عباد يخافوا على البشره نتاعهم واكثر عباد يتمرعشوا على البشره نتاعهم واكثر عباد ما يحبوش السموريه واكثر عباد يحبوا البيوضيه داكوغ دونك هذاك علاش راهو من اقوى لي برودوي éclaircissants هما لي برودوي كي زون ايتي تيستي اون ازي وعلى خاطر زدا فما برشا ماركات يصنعوا سبيسيالمون بور لي بيي ازياتيك دي جام سبيسيال وايتنينغ اللي يفتحوا ويبيضوا برايتنينغ ويضويوا للبودان هذوما هذاك علاش عملوا هما سبيسيالمون ليهم ان انديس دو بروتيكسيون سولير ولا une nomination باش هما يفهموها اللي هي لو PA بلاس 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 أكثر من البلاس معروف وأكثر بلاس أقوى بلاس هو 5 إتوالات وذاك علاش ليكران بروتكتور نوفيج اللي هو هذايا استنى نوريهولكم الصغيرون هذايا اوكي صغيرون هكا مي efficace comme ça ne vous inquiétez pas alors il est vraiment testé PA 5 étoiles donc يعطي une haute protection solaire et non seulement une haute protection solaire mais زادا يعطي une protection anti-pollution وذاك علاش هما غادي عندهم برشا تلوث وكل شيء دونك مشي معاهم بالكدا بالكدا دونك هوني انا شنو ننصحكم ديما نقول il vaut mieux avoir les deux انا personnellement j'ai la 360 degrés اللي نمشي بها للبحر مي في سير الايام وفي الدار ديما نستعمل لو بوكليي نوفيج d'accord donc هوني il vaut mieux avoir les deux textures elles sont différentes واحد بحوري شمس protection anti-sueur anti-سخانة anti-عرق anti-colle ما il ne colle pas وكل شيء والاخر غافيني يعمل لي ان اكلا كي نحطو تحت ان اي تو زد ولا كي نحطو فوق الصوام تاعي نوفيج ديما يعطيني ان اكلا اوتر وظهر عامله حاجه ياسر فينو داكوغ هذاك علاش عمري ما سميته لكم اكران ديما نسميه بوكليي على خاطر تخرج من دارك كأنك لابسه عرفتك انت تاع الفضاء اللي يبدا بوكال هكا باللار اوكي فوق راسك انت تحاوس في الشارع وانت بروتيجي complètement contre la pollution et contre le soleil donc هوني ننصحكم باش تاخذوا l'écran plutôt le bouclier Novage تستعملوه urbain في وسط في وسط الخدمه باش تمشي تخدم في وسط الجمعه وفي الويكاند كي تمشي للبحر تعبي ساكك بلي برودوي 360 ليك انت بور توت لا فامي باسكو زادا في 360 وحاجه مهمه نسيت باش نقولها لكم انه زادا عندنا ان ايكران سبيسيال بور لي زونفون داكور واللي انا ما عرفتش وينو في الكتالوج نورمالمون في الاخر
pourtant حضرت درسي قبل ما نجيكم ونورمالمون حطيت ان تروك باش ما نضيعش لا باج يا اخي ضيعتها في الاخر. خليني نوريكم لو سوان. Je crois qu'il n'est pas là. Il est peut-être là, il n'est pas là. Le soin, donc pour les enfants. Les enfants. Un écran pour les enfants. Donc la gamme elle est complète. خمو فيكم انتوما وخمو زادا في les enfants في الصغار. باج يا جماعة عاونوني. On se ضيعة في الكتاهة. Pour les enfants, indice de protection 50 pour les enfants, il est là. Regardez-le, il est ici. Kids مكتوب عليه مصورة فيه شمس هكا محلاه و indice de protection solaire de 50. Donc هذايا c'est pour les enfants. D'accord? Après, on a aussi un autre écran, voilà, un autre bouclier. اللي هو il fait partie de la gamme Optimals, ok? Donc c'est un bouclier aussi, mais l'indice de protection solaire il est de 30 que vous pouvez utiliser sur votre visage, surtout si vous avez la peau sensible. Et le bouclier, je ne le retrouve pas. Ah, il est là, mais il est tout petit ici sur le catalogue. Voyons sur l'autre catalogue. Alors, donc اسمه bouclier Optimals. ما لقيتوش. C'est pas grave. Donc il est اسمه protecteur de jour contre les UV Optimals IP30. Ok, pour tout type de peau. Donc c'est la petite chose que vous voyez ici. Mais هوني صغيرون برشا mais هو il est comme ça hein, quand même c'est un bouclier. C'est pour la ville aussi IP30. Ben هوني حاجة اللي نسيت باش نقولها لكم هي comment choisir l'indice de protection. وقتاش ناخذ 30 وقتاش ناخذ 50 وقتاش ناخذ 20. Ben تاخذوا tout simplement انت déjà de une انت وين ماشيه كما قلت لكم كان بحر كان جبل وحاجه الاخرى انت ونوع البشره نتاعك راه يا مدام ولا يا مسيو اوكي وكان انت البشره نتاعك سمراء معناها سمراء اوكي راه وليتهم 50 زايدي خذ 30 خذ ال 20 يزيد 30% البركه داكوردو. كانك انت يا مدام بيضه على الاخر اوكي راهو هوني وين لازمك تاخد ال 50 داكوغ على خاطر احنا سبحان الله من عند ربي عنا لانديس دو بروتيكسيون سولير نتاعنا واللي هو من خلقنا به واللي هو من لون البشره نتاعنا احنا والفوتوتيب نتاعنا فوتوتيب 1 2 3 4. ما يجيش انت فوتوتيب نتاعك 3 سمراء ولا فوتوتيب نتاعك كحله اوكي افريقيه وتجي تحط ان انديس دو بروتيكسيون 50 وتبدا تلوج على 50. راهو ال 50 ماهوش باش يضرك باش يحميك اما حتى 30% البركه داكوغ. دونك هوني مش ديما العباد الكل تشي 50 لا نقسموا بعضنا اللي حاجته بال 30 يز في 100 البركه 30 سي توب. العباد السمر 30 التوانسه بصفه عام 30 في 100 البركه مش لازم نكون نعملوا هجوم على 50 نو. عباد اللي تستحق باش تاخد 50 البيض البوم تاعهم رهيفه البوم تاعهم فيها اليرجي البوم تاعهم هكا نلقاو فيها العروق مسطرين جيده بيضه اوكي اون بو سنسيبل اون بو تري تري سيش. دونك نقول لك ياخذوا 50 عندهم علاش باش ياخذوا 50. ما انت يا مدام البوم تاعك قد دكا خشينه والبوم تاعك سمراء و تو سكو تو فو تجري على 50 الواه 30 في 100 البرك 30 وياسر فيك داكوغ. دونك هوني يا جماعه جست نقول لكم في الكلام هذايا باش تفهموا راهو انه مش العباد الكل تمشي للاوت بروتيكسيون واللي هي 50. راهو فما عباد نتاع 50 وفما عباد نتاع 30 داكوغ. concernant les enfants par contre الصغيرات كنا لازمنا نلقاوهم 50 ومش اقل من 50 اوكي. باهي
نو به هوني لي زيكران اللي كنت نحكي لكم عليهم الكل جاتني كيستيون عن مدام وسيله لي زيكران اللي كنت نحكي لكم عليهم الكل ما فيهم حتى اكران تنتي الكلهم دي زيكران بيض ترانسبارون شوفوهم ها كلهم ترانسبارون اوكي توت لي تكستور كلهم محلولين انس تبارك الله هالكامل هي حتى هذا قريته لكم ترانسبارون دونك ما في حتى شيء هذا اللي ترانسبارون الاخرين الحقيقه ما عنديش واحد الاخر حتى ليكران تاع نوفيج سالتني عليه مدام وسيله راهو الي ترانسبارون داكور دونك كلهم هكا ترانسبارون بيض كي تعملوهم كون فو لي زيتالي باش يبداو ترانسبارون سور لا بو باهي دونك ما عندناش اكران تانتي في التانتي شنو عندك تنجم تمشي تاخذ لو اي تو زد اللي باش ماكش باش تلقاه في الجام دو سوان باش تلقاه في الجام نتاع المكياج باش تلقاه في الجام نتاع المكياج واللي باش تلقى فيه لانديس دو بروتيكسيون نتاعو 30 داكور هوني انا بيرسونيلمون ديما جو تروف برشا راهو باش تسمعوهم يقولكم لو كونترير سا بو اتر فري انا بيرسونيلمون d'après mon expérience نحكي توا par rapport على les produits اللي استعملتهم اوكي راني ما نعرفش تجيني ديما écran non teinté performant اكثر من teinté به وهاني باش نزيد نفسر روحي اكثر انا pour moi اوكي كي نبداو نمشيو الزوز واحد ابيض واحد اسمر انا باش نضرب فيه اكثر الشمس الابيض ولا الاسمر به نورمال بدل التيوري متاعي انا لابسه ماريول ابيض وانتي لابسه ماريول اكحل والزوز نمشي اوكي انه باش تضرب فيك الشمس اكثر يظهر لي نعرفوا الكلنا انه لي كولور فونسي ils absorbent plus la lumière الكولور الغامقه هي اللي تجبد اكثر الشمس دونك انا بيرسونيلمون علاش جيفيت تو طون دو ميتر ان اكران تانتي نقول بربي ليكران تانتي باش يبدا تانتي كيفاش مو في لون ولا مش يبدا تانتي روز تانتي كي الفون دو تان دونك باش يجبد لي اكثر الشمس على وجهي اوكي يفا بروتيجي لا بو ابري مي علاش دونك انا جو تروف وهذيا راهي ما تحسبونيش عليها على خاطرها اجتهاد خاص اوكي دونك هذايا راهو اجتهادي انا كأنس البقلوطي اوكي راني je trouve que la protection quand c'est un écran non teinté je trouve que c'est plus confortable قعدتها confortable que écran teinté donc هوني شنو نجمو تعمل نجم تستعمل un écran اوكي écran بتاعك فوق لا كريم دو جو وتحط فوق الاي تو زد وتحط فوق الفون دو تان نتاعك وتحط فوق البيبي كريم نتاعك ولا اللي هو اي كوم سا عندك اون اوت بروتيكسيون اللي هي نتاع 50 باغ اكزومبل وفوقها ليكران تانتي نتاعك سي تو اوكي ونتصور العباد اللي تلوج ديما على ليكران تانتي هم العباد اللي عندهم ان بروبليم نتاع توحيد لون البشره دي تاش ان تروك كوم سا دونك اللي لازمهم اوت بروتيكسيون داكور دونك باش تلقى ان سوان تانتي اوكي بروتيكسيون ا 50 داكور دونك هكا حط انت ليكران تاعك 50 وفوق الاي تو زد وش يهمك هكا عمل لك الكولور باغ اكزومبل البيبي كريم ولا فون دو تان تاعك مي لا بروتيكسيون معموله بالليكران تاعك ب comment appliquer son écran ok on applique tout le temps la première application de son écran sur une peau اللي واخده لا روتين دو سوان نتاعها وديما ونعاود نقول لكم راهو ديما لازمكم السوان تاخذوه تحطوا بتو ليكران فوق السوان نتاعك ما تحطش ليكران ما تحطش معناها ليكران نتاعك من غير السوان داكور ديما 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 راهو لي فيلتر سولير مش باهي si la peau elle les absorbe complètement donc ماذا بيك vous protégez votre peau avec votre crème de jour ومن بعد par la suite تحط l'écran نتاعك هذه ليتاب الاولى ليتاب الثانيه لا كونتيتي راه مش لازم ليكران يكون ابيض معناها راهو كان ليكران نتاعك تكستور نتاعو ايباس اوكي
وكل كو سوا ليكران معناها راني ما حاجتيش باش نشوف هكا على الوجه. الجماعه اللي يخرجوا هكا يضحكوني هكا، لا راهو مش الفايده في الكوش، اوكي نو، الفايده في لو رينوفيلمون، فايده في التجديد، ومش الفايده في الابليكاسيون. معناها ما حاجتكش تبدا هكا، تحط l'écran تاعك une petite quantité suffit sur tout le visage. Une fois elle est bien absorbée كيما هكا، elle s'est bien absorbée، انت vous êtes انت خاطر شو باش تعمل؟ انت توا حطيت l'écran تاعك et vous allez l'étaler، اوكي باش ايطاليه، باش تحطوا على الوجه الكل، باش ايطالي، باش تفرقوا على الوجه الكل، باش يعمل لك كوم ان ماسك بروتيكسيون. سي سا، سي تو، داكور. دونك با بوزوان باش تحط راهو كوش قد هكا، كوش قويه، داكور، ولا اباس خشينه بيضه، لا زايد راه اوكي. رينوفلي، عاود كل ساعتين عاود تلقى افيكاسيتي خير ملي تحط كوش خشينه، داكور. دونك ما يتحطش كوش خشينه. به خليني توا نقرا شويه كاستيونات توزع. ميرسي بوكو يسرا. دونك احنا نحطوا لو برودوي، اوكي، ونوزعوه. Ben, هوني راهو سي كونتريرمون à la crème de jour en général on la fait هكا، on l'applique هكا كيما علمتكم. هوني تحط الكوت تاع الفون تاع l'écran et توزعهم، d'accord، توزعهم partout، ok, c'est tout. B, question qui me vient de Madame Yusra، donc جاوبتك. سميرة قالت لكم استعملت شو اسمه هذايا 360 دوغري الميست وسمر لها وجهها. بون سميرة انا الحقيقة نتاع ربي جو في اتر فرانش افيك فو، انا الميست لنهار استعملته اكتشفته عندي جمعتين في البحر هكاك، واسمع وشريته مش حتى انا باش نستعمل بيه، اوكي، باش نستعمله الحقيقه نتاع ربي على راجلي، خاطر ديما بور لي زوم الي توب، على خاطر ما عندهم الشعر وكل شيء. دونك تقعد تدهن بالكريم النورمال وكل فد اي قلت هذايا مازال كي جاني خليني نجربه عليه. كيف جربته عليه جو سوي تومبي اموروز، اي بان جوسكو جور دوجوردي جو نوتيليز كو لوي. كان هذا اوكي يا سميره. ديما كيما قلت لك راهو لازمك تستعمله مش من القريب، راك انت تستعمل فيه مادامك تقول لي زايت لي معناها قاعد تستعمل فيه هكا سي نورمال. كي تستعملوا هكا ما نعرفش كيفاش حتى نوريكم بالكاميرا قريب. شوفوا ها كي استعملته هوني اغزر كله كانه زيت حط على يدي، اوكي هكا تشوفوا في البارتي كومون الي. باغ كونطخ يا سميره كان تستعملوا تخضخض تستعملوا من البعيد اغزر شيء لا يزيت لا يعمل حتى شيء. au contraire il a donné un film qui est légèrement crémeux. c'est normal باش تحط crème sur le visage انت c'est très très bien sur le visage. مش تحط هكا sur le visage. انا خاطر ما عنديش مرايه قدامي نخاف نحطش فيها عينيا، ما عنديش مرايه. باهي خليني نشوف بالتليفون كيفاش فشت في وجهي نفست برشا. باهي دقيقه بركه باش نوريكم بالتصويره كيفاش تعملوا في الوجه. دونك سور لو فيزاج جوست باش تعملوا من البعيد كيما هكا اي سي تو. دونك هوني تلقى ما عملتش لا كريم، ما عملت حتى شيء، ما زايتليش، ما عملت حتى شيء، من البعيد تو سامبلومون، اوكي. دونك من البعيد تعمل ريحه البيت وريت كلها كلها ريحه اكران. باهي قداش فشت مره بربي، مش حتى كل ساعتين، كل دقيقتين قاعده نفشفش لكم. خلينا نرجع نشوف لي كيسيون. باهي وحكايه هذيا يكحل وكل لا يا سميره راهو اعمل ربي في بالك. نرجع لا بالحق انا الميست هذاك سيتي اون ديكوفيرت بور موا.
Mais non teinté قلنا c'est pas teinté. Merci Dadoumim. لو بوكلي نوفيج نجم نحط الاثنين فرد نهار 360. تنجم تحط الاثنين فرد نهار وي تنجم باغ اكزومبل مشيت للبحر ولا حاجه عملت 360 ومن بعد تظهر لك باش تحط البوكليي، ولا تنجم تو الساعتين هذوما حاطط ب 360 الساعتين اللي بعد تحط النوفيج. سؤالك تحفون على الاخر خالتي نعيمه. دونك قالت لنا خالتي تسال فينا اسكو نجموا نحطوا لي دو او ميم طون، اثنين فرد وقت فرد نهار 360 هذوما لي 360 والبوكلي نوفيج. وي تنجم ساعتين هذوما حطيت هذا، ساعتين من بعد كي باش تعاود تجدد تعاود تحط الاخر، مش مشكل. دو فيلتر سولير كومبليتمون ديفيرون ماهاش مش مشكل. نجم نحط زاد انا باغ اكزومبل عملت الميست وجوست ابخي عملت لا كريم عادي، مش مع بعضهم تخلطهم وتحطهم. باهي وهيبة ذراع، ذراع شنو هي ذراع نسيت، ذراع يا أنس ما نسيت. باهي كل ساعتين نحط الكريم وكل مرة نحط الكريم الوجه؟ لا مش كل ساعتين تحط الكريم دو باز، او كونترير الكريم دو باز مرة في الصباح، الكريم تاع النهار مرة في صاي شربتها البشرة نتاعك، بعد تحط لي زيكرون نتاعك مش لازم تعاودها شاك فوا. حتى كان تغسل وجهك راهو ديما نقولها باغ اكزومبل العباد تتوضا تحط مرة بركة لا كريم دو جور، مش لازم كل ما تتوضا تعمل. وي ديما لو ماتان كون فو فو ريفيي حتى انت مش البحر تغسل وجهك تعمل الروتين نتاعك ومن بعد تمشي وتحط من بعد كل شيء. نحط ليكرون كل مره نعاود نحط لك مالاه. يا لطيف على الريحه. 70 ما غلطتش. يظهر لي هذوما هما لي كيستيون جاوبت عليهم. لي كيستيون الاخرين يمشي مع البروغرام سوي. ميرسي بوكو على لي كومبليمون نتاعكم. باهي اسكو نحط قبل ما نمشي للبحر لا كريم هيدراتونت؟ وي نحطوا لا كريم هيدراتونت قبل ما نمشيو للبحر. صباح كي تقوم تعمل روتين دو سوان نتاعك، ماشيه للبحر ماشيه تخدم ماشيه للمارشي ماشيه تعمل شوبينغ ماشيه توصل ولدك للروضه ماشيه تروح من بنتك من المكتب ماشيه وين تنجم تمشي ماشيه تشرب قهوه ماشيه لدار حماتك ماشيه لدار حموك، فهمت؟ كل داركم لاختك اي بلاصه تخرج من الدار تحط السوان تاعك ومن بعد ليكران امورك مريقله. راهو كي ما تحطش ليكران سور لو فيزاج تحطش لا كريم سور لا باز قبل ما تحط ليكران راهو تنجموا تعملوا دي رياكسيون وراهو ماهوش باهي، دونك تنجموا يطلع لكم حموريه نجموا تعملوا اي رياكسيون. لا كريم هيدراتونت هي كانك عملت عطيت فطور الصباح قبل ما تمشي للبحر، ما تعملش فطور الصباح ولا خاطر باش تعوم الماكله باش تمشي، ما تاكل فطور الصباح نتاعك. دونك حاجه عاديه تعمل تاخذ البتي ديجني نتاعك وتعطي البتي ديجني للبشره نتاعك وبعد تمشي للخلاعه نتاعك. بي جو كروا كو جاوبت على لي كيستيون الكلهم. سي تو. خليني نشوف يظهر لي فما دوطخ كيستيون. دونك لي نستعمل سنه بون نستعمل الولدي لاج دو 4 ans لوسيون اس بي اف 30 125 سي بون. وي تنجم تستعملوا لا لوسيون اما ايفو ميو تستعملوا الكيت 50. علاش ما تاخذوش الكيت 50 وانت ترونكيلو و 4 ans ماذا بيك 5 سنين معناها مازال صغيرون كمان 5 سنين. دونك نحميوه نزيدو نحميو البشره نتاعو مازال البشره نتاعو تاع بو دو بيبي. دونك يظهر لي 50 احسن تعطيه حقه الحقيقه.
باهي. دونك pour les non voilés يستعملوا في بدنهم فشفاشة. c'est plus pratique. Oui, c'est très très pratique. alors là فشفش وعدي. يتعاود كل ساعتين حتى في البحر. وي كل ساعتين تعاودوا يا بنتي، في البحر، في الدار، في الخدمة، وين انت تعاود كل ساعتين ليكران نتاعك. اوكي، علاش انا كنت قبل نقول كي تمشي باغ اكزومبل بيروك وبيرو مسكر وكل شيء يفو ميو معناها تنجم ما تعاودش ليكران نتاعك، تعاود قبل ما تخرج بربع ساعة. اوكي، sauf que dernièrement avec docteur Alain Mavant ils ont fait des recherches aussi par rapport à la lumière bleue. ok هو c'est vrai que la lumière bleue أقل من لا لوميير، وريتها المره اللي فاتت، اقل من لا لوميير تاع الشمس. اوكي، الامباكت نتاعها على الوجه نتاعنا، مي كوميم حتى لا لوميير بلو عندها تاثيرها على البشره نتاعنا. دونك هذاك علاش ان فيت دونك حضرت معاه في فورماسيون والحقيقه نتاع ربي جو نسافي با كو لا لوميير بلو. En fait, je savais que la lumière bleue a un impact, mais un impact صغير على البشرة نتاعنا. أما راهو apparemment قد ما تقعدوا احنا ولينا عالم الاورديناتورات والايباد والتليفونات وكل، يبان cette lumière لا زادة هي بيدها تأثر على البشرة نتاعنا. مي باغ كونتر هو حط، قلت لكم أنا مرة ديجا ما نسيتو، مش نعاود نلقاها توا، قديش وقت نتاع، قديش وقت من لا لوميير بلو تقعد قدامها ليكيفالون نتاعها قداش شمس. يظهر لي تقعد قدام قدام التليفون 4 سوايع، ليكيفالون تاع درج في الشمس، حاجه كيما هكا. مي كوميم فما ان امباكت. دونك احنا بيسكو فما لامباكت كلكو سوا درج درجين ربع ساعه ما نعرفش قداش، يا اخي خلينا نبداو بروتيجي. اوكي، هاي دونك 10 سوايع، دونك 600 دقيقة، 600 دقيقة قدام تليفون ليكيفالون تاع دقيقة تحت الشمس. اوكي، دونك 10 سوايع قدام التليفون، هاي مكتوبة هوني 10 hours، دونك 600 مينوت قدهم 1 مينوت تحت الشمس. دونك فما ان بوتيت امباكت، فما تأثير صغير، اما احنا التأثير هذاك يا ناخذوه في عين الاعتبار. اوكي، كنا نعديو اكثر من 10 سوايع في التليفون. داكا، دونك دوكو خلينا نقعدوا حاطين ليكران كل ساعتين باش نحميو البشره نتاعنا. شنو في جيتكم في غير شويه برودوي هاكم كلكم تبارك الله، عندكم كودات في اوريفلا، وعندكم دي برودوي ما احلاهم، وعندكم دي ريميس، مش كيما غيركم يمشي يشري من بلايص اخرين. داكا، ويتكتفك ما نعرفش قداش بور ريان. باهي، كملوا نشوفوا الكيستيونات وكملنا. اللي وجهه يعرق برشا شنو نجم يعمل؟ دونك قلت اللي 360 سان راهو ضد، معناها ما يتنحاش بالعرق وما يتنحاش بالماء. داكوغ، دونك التكستور نتاعهم سي با اون تكستور تزيت برشا، ولا تستعمل تو سامبلومون نوفيتش بوكليي. نجمو نحطو ليكران في الساك ما ونمشيو للشمس. هوني راهو لي برودوي انتي سولير هما بيدهم محضرينهم كفورمول باش تمشيو بيهم للبحر. داكوغ، باغ اكزومبل لا غام 360 حضره روحها ليا باش تكون في السخانه. اوكي، اما زاده انت مش تخليها 10 سوايع هو محطوط هكا في طنبك الشمس. اوكي، في ساكك في السخانه، في حاجه تحت باراسول، اما مش في طم ديريكتومون على الشمس. اوكي، سي تو. دونك يظهر لي هكا كون جاوبتكم على سؤالاتكم الكل وما نسيت حتى شيء نورمالمون. دونك كوا دوتر، سي تو. المره الجايه نتعلم كيفاش نحط الكاميرا باش ما نقعدش نغزر اللوطه، نحط ليكران الفوق، ما عرفتش كيفاش نعملها الحقيقه نتاع ربي. دونك باش ما نقعدش نغزر اللوطه خاطر تعديت فورماسيون كامله واني نغزركم هكا بالفوق. داكوردو، به تري تري بيان، ميرسي بوكو. نبوسكم الناس الكل ونتقابل معاكم تري تري بروشينمون عاد باش نحكيو على شنو؟ على بروشينمون نورمالمون باش نحكيو على نوفوتي قريب يوفى شهر. دونك كملوا شهركم بالكدا باش نحكيو على نوفوتي نتاع الكتالوج سي 7،
باش نحكي quoi d'autre on va avoir d'autres lives ou des sujets وانتم n'hésitez pas تمشيو على الباج اوريفلام واعطيو دي سوجيستيون وقولوا شنو هما لي سوجي اللي تحبونا نحكيو عليهم. يظهر لي اليوم عطيتكم الزبده نتاع الشمس. D'accord, donc protégez-vous, profitez des vacances, profitez du soleil. ما تكسبوزيوش ريحكم برشا مي اعملوا دي برونزاج بحليهم. Comment maintenir un bronzage, comment faire un beau bronzage. العباد مغرومه بالبرونزاج. هو انا نشجع على البرونزاج الحقيقه نتاع ربي. هو ديما il faut gommer la peau, gommage, hydratation, gommage ou hydratation et protection solaire. Gommage, hydratation, protection solaire. Donc به حاجه اخرى بربي قبل ما نسكر راني وليت نفد من حاجه اسمها عملت اكران وسمرني يا جماعه. راهو l'écran il n'empêche pas la peau باش تسمر. L'écran, il protège contre les ultraviolets. L'autre fait rabbi, il protège le paume تاعك من الحرقان، من les taches brunes، من الكانسير de la peau، من le vieillissement، من التجاعيد، من هذاك الكل. اما انت عامله اكران اوكي ومدة وجهك للشمس هكا تحوس في المارشي ولا قاعده في البحر فم ساعه ولا ساعتين ومن بعد ما تحبش لونك يتبدل بالكل. اختي هذيا اسمها نقاب. برا يا بنات خيتي يلبسك النقاب ولازم من النقاب زايدة بالبلاستيك من الداخل ولا بالحديد خاطر حتى القمش يعدي راه لي زولترا فيولي يتعداو بالحوايج. لازمك حويجه ما فهمت اوباك على الاخر باش ما تسمعش. اما راهو جوست معلوماتكم الخاصة ما فما حتى اكران في العالم يحمي 100%. ما فما حتى اكران في العالم كي تحطه على وجهك وتقعد باش تتبرنزه اوكي راهو ما تسمعش. بيرسونيلمون وبكلكم تعرفوني توا دوبي بلوس كو 6 ans انا اخر الصيف كيفاش نولي انا انسانه مغرومه بالبرونزاج كي ما نوليش كحله مامادو ما عادش نسمع عادة الصيف. ميراني مش نمشي نمد وجهي هكا ديريكت ليه نستعمل لي زيكران ونعاود كل ساعتين مي البرونزاج نتبرنزه. مي مانيش معزوزه معناها عملت البرونزاج وحرقت روحي ما مانيش مجلده. دونك استحفظت على البشره متاعي. دونك هذيا بربي حطوها في بالكم. دونك اللي ما تحبش تسمر ما تخرجش في الشمس في القايله تخرج العشيه تحط ليكرون نتاعها وتخرج لو حتى العشيه نحطوا ليكرون اوكي. هذايا لو بوين اللي حبيت نسكر بيه على خاطر ديما نسمع برشا عباد يسخايبوا ليكرون كي يحطوه مش باش ما يسمروش باش يقعدوا بيض اوكي. داكوردو بوسكم برشا نتقابلوا في اللايف الجاي ان شاء الله. باي باي.